المغرب أو المملكة المغربية هي دولة عربية أمازيغية إسلامية وإفريقية. سميت بهذا الاسم لأنها تقع في أقصى غرب شمال إفريقيا. تعتبر المغرب من أكثر الدول سلما وأمانا، إذ تملك علاقات جيدة مع مختلف الدول العربية وجميع دول العالم تقريبا. تعتبر المغرب من أفضل الأماكن التي يمكن التوجه إليها بهدف السياحة، وذلك لطبيعتها الأخاذة وكثرة وديانها وسهولها، كما يجد فيها السائح متعة في التسوق نظرا لتعدد أسواقها وروعة منتجاتها المحلية أغلبها يدوية الصنع. ومن أهم مظاهر التأثير الإسلامي في المباني في المغرب الزخارف الإسلامية التي تظهر على شكل أنماط هندسية معقدة مثل الخطوط الزخرفية، وتمتاز بخلوها من الصور البشرية أو الحيوانية تقييداً بالتعاليم الإسلامية. هذه الزخارف إلى جانب كونها تعطي مظهراً جميلاً إلا أنها مصممة بدقة شديدة. كل ما يميز الصحراء من مناخ جعل من الصعب أن تكون هدفاً للعمران. تغرب الشمس فتجتمع الصحراء والجمال، تصبح رمال الصحراء ذرات من الذهب الصافي. رمال الصحراء تزداد إشراقاً وتصير مصدراً للحب والراحة والسعادة.